طلعتني العركشين. يفرح لابن العم تحتاج ايام، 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 يفرح لابن العم. سمعوا سمعوا سمعوا. الخولة الخولة تريد تزقامة وحكي ونيبة. الخولة الخولة تريد تزقامة وحكي ونيبة. الخولة تريد واحد يحكي بالطيب. الخولة الخولة تريد واحد يحكي بالطيبة. بيها ابو خالد دهرة من امه تجيبه. بيها ابو خالد دهرة من امه تجيبه. تزقاموني بين حد والخولة. تزقاموني بين حد والخولة. تزقاموني بين حد والخولة. بين حد والخولة. تزقاموني بين حد والخولة. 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 ها اخوتي، ها ها اخوتي، ها احنا من زمن خوة ويا هذا البيت. احنا من زمن خوة ويا هذا البيت. كلينا من فرد ماعون، ولهذا السبب هالجيل. كلينا من فرد ماعون، ولهذا السبب هالجيل. خاف قصرت يا عضاي، اخاف تقول ما مريت. ها اخوتي، ها تطلب نبغي ريش لو نتعطل عنه. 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 تذكرت. شلون شلش؟ ما نروح العرس الغيوي؟ على الاقل ند الواجب. عبودي يا عمل، انا ما اقدر اشوف عمتي صينيه، ترى بس اشوفها اقوم ابكي. هسه لو رايح ويا الراحه، هسه انت والله عريس وحقك، بس عيب يقول لك وصل للدسيم وما اجى العرس. عبودي انا كاره روحي يا عمل، انا افرح واتزوج واليوم مسجون. شيخ عجاج ما راح يسكت، وشوكة بيق محامي ممتاز، وفضح شبكة التجسس وألاعيبها راح يفيد بقضية عليوي. الله يسمع من حلقك. يلا يلا افرح، لا تقلبها كآبة. إذا لين وزعلت ترى أزعل أنا. ها.